السلام عليكم. وعليكم السلام. How are you? Good. Okay, start. Say أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط اهدنا الذين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, recite سورة الإخلاص. قل هو خلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. إن الإنسان لفي إنا خسر. أعطينا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إنا إن شانئك هو الأبتر. recite again. إنا أعطينا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إنا. إن شانئك هو الأبتر. Okay, now إن recite. شانئك هو الأبتر. Now recite سورة العصر. النصر. عصر. عصر. إن والعصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا عن الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Recite again. والعصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا عن الصالحات وعمل وتواصوا الصالحات. عن الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay, now recite سورة النصر. إن الإنسان لفي خسر سورة إلا النصر. الذين سورة إذا النصر. جاء إذا جاء نصر نصر الله الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في في دين الله دين الله أفواجا واجا. فسبح سبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا. فسبح سبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس
ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا وعجا فسبح سبح بحمد بحمد ربك ربك واستغفر واستغفر إنه إنه كان كان توابا. توابا. Tell me dua for sleeping, اللهم باسمك أموت وأحيا. dua for waking up, يغفركم الحمد لله الذي أحيانا بعد أماتنا وإليه النشور. dua for eating, بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله يقبل وهو آخره. dua for after eating, الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. dua for drinking milk. وزين أم اللهم بارك اللهم بارك لنا لنا فيه فيه وزدنا وزدنا منه. منه. اللهم اللهم بارك بارك لنا لنا فيه فيه وزدنا وزدنا منه. منه. اللهم اللهم بارك لنا بارك لنا فيه فيه وزدنا وزدنا منه. منه. Okay, now tell me first kalima. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second kalima. second كلمة أشهد أن أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله recite it. إلا الله Hmm? وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Third kalima. سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Okay, now start fourth kalima. Say لا إله لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له له الملك وله له الملك الملك له الملك وله الحمد وله الحمد يحيي ويميت يحيي ويميت. لا إله لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له له الملك له الملك وله الحمد وله الحمد يحيي ويميت.
يحيي ويميت. لا إله لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له له الملك له الملك وله الحمد وله الحمد يحيي ويميت. يحيي ويميت. Yeah, you should memorize it till here, okay? Okay. Now tell me how many prayers in the day? 5. Tell me name. Zuhr, Fajr. Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib, Isha. Very good. Now start Qaida lesson. Hamza Fatha, Ba Fatha, Ba, Aba, Dal, Double Fatha, Abadan, Waqfan, Abada. Very Hamza good. Fatha, Ha Fatha, Aha, Dal, Double Dumadan, Ahadan, Aha. Waqfan, أحدا Ahad, محد. Ahadun, Waqfan, Ahad. Next one. حمزة فتاء قاف فتاة أخو ذال فتاة أخذ وقفا أخذ Fourth حمزة kalim. Oh, yeah. فتاة أصواتي The. أذي أذي The. ذا The no. Zal. ذال Zal kasra. ذا كسر ذي The no. Zal أذي kasra. The. ذا كسر ذي Now repeat أذي again. Repeat again from the beginning. Hamza. ذا همزة فتاة ذال ذال قصدي أذي نون فتانا أذينا وقفا أذن Next one. همزة فتاة ميم فتانا أما را فتارا أمر وقفا أمر همزة فتاة ألف فتانا أنا را فتارا. Where is Ra? Just noon alif fathana ana. Okay. This one. با فتاة قا كسر بقي بطلة بغلا وقفا بقل Next. بقى را فترى برا را فترى برارا تا دبل كسرة برارات وقفا برارا جيم فتحة عين فتاة جع لام فتلة جعل وقفا جعل جيم فتحة ميم فتمة جمع عين فتاة جمع وقفا جمع حافظها سين فتاة حسة دال فتاة حسد وقفا حسد حافتها سين فتاة حسة No. شين فتحة حشة را فتارة عشرة وقفا حجر قا فتقى شين قشرشي قشي يا فتيا قشي يا وقفا قشي قا فتقى لام فتالة قال قاف فتقى قلق وقفا قلق خاف ضمق لام قصري قولي قاف فتحق قلق وقفا قلق ذا تذا كاف فتك ذكر را فتر ذكر وقفا ذكر را فتر فا فتف رفع عين فتاء رفع وقفا رفع را فتر قاف فتق رق
با فتحة با رقابة تا دبر كسرة رقابة وقفا رقابة سين ضمة سو را ضمة سو را ضمة را ضمة رو سرو را دبل ضمة رن سرور وقفا سرور سين فتحة سا فا فتحة فا سفا را فتحة را سفرا تا دبل كسرة سفرات وقفا سفرا صاد ضمة سو حال ضمة حو خصو فا دبل فتحة فن صفف صفقفن repeat again. What's this? The first letter. صاد ضمة سو Then يا it's يا what? Is it ya? no Then Who made it? ha. حاد ضمة حو Hmm? Suhu. سهو Hmm? فا دبل فتحة فن صفف صحفا صحفا وقفا صحف صحفا صحفا صا ضم صو صاد ضمة سو حا ضم حو حا ضمة حو صحو صحف فا دبل ضم فا دبل فتحة فن فا دبل فتحة فن صحفا صحفا وقفا صحفا. صحفا. Teacher, Yeah. today are we going to learn this row? Which one? The other rows. This. Yeah, we're going to learn this and this and this and this. Yeah, first we should memorize this one. Then we will start this one. Now start And then, solve. and then this whole guide to this, and we're gonna be done, and then we're gonna move on to a next one. Yeah, next one. صا ضم صو صاد ضمة سو حا ضم حو حا ضمة هو صحو سهو فا دبل فتحة فن صاد الفتحة فن صحفا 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 وقفا وقفا صحفا صحفا واو فتحة و واو فتحة و سين فتحة سا سين فتحة سا وسا وسا قا دبل صاد فتحة تا دبل فتحة وسطا وسطا وقفا وقفا وسقا فتحة قا فتحة قا تا فتحة با فتحة با با فتحة با قابا قابة قاف دبل كسرة قن دبل قسق قبق قبق وقفا وقفا طبق طبق صا ضم صو صاد ضمة حا ضم حو حا ضمة صحو سهر فا دبل فتحة فن فتحا صحفا صحفا وقفا وقفا صحفا واو فتحة و سين فتحة سا وسا وسا قا دبل فتحة طن صاد بالفتحة وسطا وسطا وقفا وقفا وسطا وسطا قا فتحة قا تا فتحة با فتحة با طبع قاف دبل قسق طبق
طبق طبق طبق وقفا طبق Now repeat yourself. What's this? What's the first letter? طمس Then طمه شوف دبل فتحة فن شوفا وقفا شوفا then واو فتحة و سين فتحة س وسا تا دبل كسرة O double fatha تا دبل فتحة تن O double fatha تا دبل فتحة تن 1 minute teacher O double fatha. 1 minute teacher Okay. I'm back Now start. تا دبل كسرة O double fatha تا دبل فتحة وسط وقفا وقفا وسط وسط واو فتحة واو فتحة و سين فتحة سين فتحة س وسا وسا O double fatha دبل فتحة وسط وسط وقفا وسط واو فتحة واو فتحة و سين فتحة وسا سين فتحة سين فتحة س وسا وسا O double fatha دبل فتحة وسط وسط وقفا وقفا وسط وسط واو فتحة واو فتحة و سين فتحة سين فتحة س وسا وسا O double fatha دبل فتحة وسط وسط وقفا وقفا وسط وسط واو فتحة واو فتحة و سين فتحة سين فتحة س وسا وسا O double fatha دبل فتحة وسط وسط وقفا وقفا وسط وقا واو فتحة واو فتحة و سين فتحة سين فتحة س وسا وسا O double fatha دبل فتحة وسط وسط وقفا وقفا وسط وسط واو فتحة واو فتحة و سين فتحة سين فتحة س وسا وسا O double fatha دبل فتحة وسط وسط وقفا وقفا وسط وسط واو فتحة س واو فتحة واو فتحة و سين فتحة سين فتحة س وسا وسا O double fatha دبل فتحة وسط وسط وقفا وقفا وسط وسط Now next one فتحة طا فتحة طا با فتحة با
با فتحة با طابة طابة قاف دبل كسرة قن دبل كسر طبق طبق وقفا طبق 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 صاد مصو صاد ضمحو حا ضمحو حا ضمحو سحو فا دبل فتحة فن سحفا وقفا سحفا واو فتحة واو فتحة و سين فتحة سا ميم فتحة سا وسا وسو او دبل فتحة طن فتحة طن او دبل فتحة طن دبل فتحة طن وسطا وسطا وقفا وقفا وسط قو سطا وسط قو قو فتحة قو و فتحة و با فتحة با با فتحة با قبا قبا قاف دبل كسرة قن قاف دبل كسرة قن قاف دبل كسر قن طبق طبق وقفا طبق. طبق Now repeat yourself. What's the first letter? سين فتحة سين ضمته C. صاد ضمته Then حا ضمه ها ضمة. حا ضمه Join them. أوه Suhu. زهر Repeat again. What's the first letter? صاد ضمته Then حا ضمه repeat زهر Suhu. زهر Then فا فتحة فن Fa. فا فا دبل فتحة فن Hmm. زهرا وقفا سهو Waqfan. فا وقفا سهوفا Yeah. Repeat again. Swad. صاد ضمته حا ضمه سهو فا دبل فتحة فن سهو فن وقفا سهوفا This one. واو فتحة و سين فتحة س وسا تا دبل كسرة Or double تا fatha. To. تا دبل فتحة طن Hmm. وسطا وقفا وسطا Okay. This one. تا فتحة با فتحة با صابة قاف قاف دبل كسر قن قن قبق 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 طبق. قبق وقفا قبق You should practice it on a weekend. Okay. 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 Now tell Salam me. alaikum. Wa alaikum salam. Bye. Wait, let me leave the meeting.